مشاهدينا في كل مكان، اهلا بحضراتكم وحلقه جديده ورياضه اونلاين ومتابعه لمختلف اللعبات الرياضيه زي ما حضراتكم معتادين دايما معنا. لكن النهارده حلقتنا حلقه خاصه، يعني عملنا حلقه من 4 أو 5 شهور تقريبا خاصه بمصارعه المحترفين ونالت اعجاب حضراتكم ونولنا الكثير من الاشادات. علشان كده كأسرة برنامج كنا حريصين برضو ان احنا نتابع هذه الرياضه. صحيح هي بعيده عننا شويه في مصر، لكن هي قريبه مننا كمشاهدين لهذه الرياضه في شتى انحاء العالم. النهارده كمان معانا احد نجوم هذه الرياضه بيشرفنا على الهواء مباشره في الاستوديو، وايضا معانا كمان مصارعنا مصري لهذه الرياضه اللي هو واقف معايا شويه قال لي لا انا هغير شويه الاسم، فهنستفيد طبعا اكيد في الحوار معاهم. بيسعدنا ويشرفنا النهارده المصارع الامريكي سامي جيفارا. Mr. Sammy, welcome in our sports channel. Thank you guys for having me. Thank you. والمصارع المصري كابتن وليد محمد، اهلا بيك يا كابتن. اهلا بحضرتك يا فندم. ومنورنا بنورك والله. ودايما يعني ليك معانا يعني باع وليك معانا كمان يعني ثقل واهتمام. ربنا يخليك. اهتمام حضرتك بهذه الرياضه اكيد يعني بيعلي من شأنها في مصر في الفتره القادمه ان شاء الله ان شاء الله. لكن اسمحوا لنا مشاهدينا الكرام قبل ما نخوض في حوارنا مع ضيوفنا الكرام نتابع هذا البروفايل، هذا التقرير الخاص بنجمنا النهارده سامي جيفارا، ونرجع تاني مع حضراتكم مع ضيوفنا الكرام. نشأ طفلا نحيفا ضعيفا وسط مجتمع من أصول لاتينية في مدينة هيوستن الأمريكية، ولكنه عشق متابعة مباريات مصارعة المحترفين، خاصة وأن أسرته الكوبية الأصل تعشق هذه اللعبة النزالية العنيفة، وكان مولعا بمشاهدة مباريات WWE، خاصة مباريات الملاكم المعتزل مايكل شور. وبدأ التدريب في مدينته بشكل منفرد وبمجهودات ذاتية حتى تمكن من الحصول على فرصة عمره بالسفر إلى تكساس للعب لأول مرة تحت الأضواء. كانت رحلته الأولى نحو المجد والشهرة شاقة للغاية، استخدم فيها السفر برا، وبمجرد وصوله التحق بحلبة مصارعة ريفر سيتي ريزلينج، وكان ظهوره الأول قويا، وتحديدا في 6 يناير عام 2013. ومن تكساس إلى جورجيا، حيث التحق بحلبة مصارعة الامريكي ريسلينج في مباراة ثلاثية التحدي في 23 من فبراير عام 2013، وكرر التجربة في شهر مايو من العام نفسه بمباراة ثلاثية التحدي أيضا، وهزم فيها اللاعبان خارين ألكسندر وويليام روبرتس. ثم طار جيفارا مرة أخرى إلى تكساس، والتي ظهر فيها لأول مرة في 13 من يوليو في تكساس ستامبيدي ريسلينج، وهزم فيها اللاعب لو رايدر. ثم سافر إلى وايت أوك بولاية بنسلفانيا ليشارك لأول مرة فيها. قدم جيفارا أول عرض دولي له في ألمانيا في 2 من نوفمبر في بطولة أوروبا الجديدة للمصارعة في Only the Strongest، في مباراة فردية لعقد جديد له، لكنه هزم من قبل اللاعب تومي بلو آيز. Egypt. Sammy Guevara. واو، هو اللي قال واو مش انا. سامي جيفارا نجمنا النهارده. Welcome in our sports channel in the Egyptian TV. I'm so happy to make this interview with you. This second interview with wrestling famous in Egypt. It's great for me to do like that. Oh yes, you said this is the second interview, but this is the first greatest interview right now because you got Sammy Guevara, the Spanish God. Really? And hats off to whoever edited that video. Very well done. Whoever edited it, good job. واو، هي سيد واو، يعني قال لكم واو، هو معجب طبعا بهذا البروفايل وبيشكركم، بيشكر كل زملائنا في الكنترول على البروفايل اللي عدوا لي النهارده كمان نجمنا مصارعنا المصري كابتن وليد. دايما سعداء بيك النهارده، ويعني وجود النهارده سامي كمان معانا وسبب التواجد النهارده معانا فيه. هو النهارده سامي موجود عشان احنا المفروض عندنا مؤتمر صحفي هنعلن فيه على اكبر بطولة مصارعة هتتعمل في الشرق الاوسط، وهتكون في مصر ان شاء الله.
فسامي موجود عشان يتكلم عن كده، ومعانا نجمنا ريكاردو طبعا، وان شاء الله هيكون الكلام ده الساعه 6 ان شاء الله. فهنعلن بقى ايه بالخطه بتاعتنا في البطوله الجايه ان شاء الله. هنتكلم معاه اكيد عن وقائع المؤتمر دي، لكن is it first time to come Egypt or you came before? No, very first time. Really? And we got to check out the pyramids. Really? Eat some of the delicious food that you guys have here. Yeah. Really? It's been a trip. What's your opinion now about Egypt? It's really cool. This is my 10th country I've got to visit. Really? I've wrestled all over the world, and it's always been a dream to come to Egypt. I feel like for a lot of people, it's a destination spot they want to go to, and you know, I feel very thankful that I got to come here. What about Egypt if we compare with this country about another country you visited? I mean, every country is different. You know, Japan is different, Pakistan is different, Egypt's different. They all got their pluses and minuses, and Egypt's a cool place overall. Yes. يعني انا سالته طبعا عن هل تواجده او هل اول مره اللي بيتواجد في مصر، قال لي ايوه دي اول مره بيجي مصر، وهو سعيد جدا بمصر وباكلها وبكل حاجه فيها، وبرده هو زار قبل كده 10 بلدان تانية، لكن هو لما قلت له قارن ما بين مصر وما بين البلدان التانية، قال لي كل بلد ليها جمالها وكل بلد ليها طبيعتها واختلافها عن البلد التانية. Before you come Egypt, you have opinion about Egypt, and now you have another impression or same impression before you come Egypt, same. Oh, it's like the same. I really didn't have an expectation. I try not to have any expectations for any place. I just go there and I try to experience the culture, different cultures all over the world. And Egypt is cool. It's cool. It's different from where I'm from in Texas, but it's still very cool. Very good for you. Yeah. When you came back to USA, Texas, you are from Texas, you said? I'm from Texas, Houston, Texas. Texas, yeah. When you come back Texas again, what do you say to all your friends about Egypt? Oh, I say definitely come visit. You know, really? It's definitely a spot a lot of people want to come visit, and if they're able to, go visit. And you wish to come back again? Oh yeah, I'll definitely be back. Yes. طبعا بسأله لما هيرجع تكساس والانطباع اللي خده او اللي هو حبه في مصر هينقل ايه لاصحابه، وطبعا يعني نال اعجابه، وقال ان هو كمان يتمنى ان هو يرجع تاني مصر في الفتره القادمه ويكرر هذه الزياره. كابتن وليد، عايزين نتكلم عن مصارعه المحترفين بشكل عام في مصر. انا حاسه او اشعر ان حضراتكم في شغل بتعملوه في الفتره دي، عايزين ترتقوا بهذه الرياضه، لكن قبل ما هستفيض في النقطه دي، انا قبل ما ادخل مع حضرتك انا قلت رياضه، فقلت لي لا هي مش رياضه، هي مهنه ترفيهيه. فخليني اتكلم ونوضح النقطه دي بالظبط ازاي. بالنسبه للرياضه، اي رياضه في الدنيا هي عباره عن شكل تنافسي، مش محدد مين الفائز. الفائز بالخطه التدريبيه بتاعته، بمهارته. انت بتحصل على مركز اول وثاني وثالث، زيها زي الجودو، كونغ فو، كيك بوكس، الكاراتيه، كل الالعاب الرياضيه اللي احنا نعرفها. حتى كره القدم نفسها، سواء لعبه جماعيه او لعبه فرديه، كلها تنافسيه، الغرض منها انك تحصل على المركز. مصارعه المحترفين، احنا بنمشي على خطه معينه، سكريبت معين، بيتعمل لنا سيناريو معين بننفذه. هو طبعا لايك دراما. شبه يعني مطلوب منك تكسبي تخسري، ده اللي مطلوب منك بتنفذيه. تمام. بس ده ما يمنعش ان الموضوع خطير وفيه اصابات وبيحصل لنا مشاكل كتير، لان احنا بنقدم حركات خطيره وبنعمل حاجات خطر جدا ما حدش ينفذها الا لما يكون بيتمرن عليها فتره كبيره جدا، عشان ما يحصلش شكل من اشكال الاصابه. حتى الحاجات البدائيه بتاعه المصارعه ما حدش ينفذها الا اذا كان واخدها بخطوات معينه، ولازم حد محترف يعلمه. واحنا بناخد اجر مادي على ده، سواء انت بتكسب او تخسر بتاخد نفس الاجر المادي. رؤيه انك تكسب او تخسر بما يخدم العرض الترفيهي، مش عشان اي شكل من الاشكال. Mr. Sami, when did you decide to be a wrestler? That's a long time ago. When I was 11 years old. How old are you? Sorry, how old are you? Right now, I'm 27. You 27? But you are baby face? Yeah. I look very young. I tell people I'm 27, and they're like, "No, you look like maybe 18, 19." Yeah. No, I'm 27. I wanted to become a professional wrestler when I was a kid. When I was 11 years old, and I started training, and I had my first match when I was 17.
17. So I've been doing this for 10 First years. match for you, 17. Yeah. Yes. Yeah. And now here we are. Before 17, who makes you love this sport? Oh man, there's a few guys. Rey Mysterio, who I got the chance to wrestle a couple times. Chris Benoit and Jeff Hardy. This is a famous, Oh yeah. famous, They're the interesting. legends. Yes. مصارعين مشهورين فعلا. مصارعين مشهورين. هم وبعدين هو بيكلمك عن نوع ستايل معين في لعب المصارعه، الهاي فلاير. هو بيحب الهاي فلاير. ايه الهاي وده فلاير اسلوب، يا كابتن وليد؟ ده اسلوب من اسلوب Wrestlers, period. Anything I put my mind to, I could basically do. Like I could do your job, right? I could do anything. I know you got a belt. I could take your belt. I could do anything. You know what I'm saying? I'm one of the best. بقول in لك general. انا هاخد الحزام منه. هياخد الحزام. هو عنده you have a big confidence and this is right. See, I don't even know if it's just you call it confidence. Some people call it cockiness. I just call it me. You know, this is just how I feel. This is just what I believe, and so that's just what I am. طيب, what about your studies? You care for studies or wrestling is everything in over and all the world? The thing is I think studies are very important for any kids out there. I think you need to get your education. Definitely get your education. Yeah. But for me personally, wrestling's all I ever wanted to do. Really, wrestling. So when I was a Number kid, one for you is wrestling, not study. exactly. So when I was a kid, I said I was going to be a professional wrestler, and so studies weren't so important. And here I am doing it though. But just because that worked for me doesn't mean it's going to work for someone else. So I definitely recommend for kids to go get their education. Yes. يعني احنا سألناه على الدراسة واهتمام بالدراسة وقال ان الريسلينج او المصارعة المحترفين هي كل حاجة في حياته وهي نمبر 1 يعني. ويعني زي ما الدراسه، هو بيقول لك بالظبط. الدراسه مهمه قوي، لازم الناس كلها تدرس وتوصل. بس انا بالنسبه لي اهم حاجه في الدنيا المصارعه عندي. صحيح. يعني شخصيته مختلفة ولا نفسه. حتى انا يعني سألته قال هو you are high school only high school. Yeah. only high school not college. يعني هو اكتفى بالمدرسة وما التحقش بالجامعة، يعني اكتفى وهو حاسس ان هي الريسلينج او المصارعة هي كل حاجة في حياته. كلمتنا عن فنون المصارعة كابتن وليد، خلينا نتكلم برضو على ابرز البطولات في العالم في هذه الرياضة. كل شركه، انا مصارعه شركات بقى دلوقتي بس بدون ذكر اسماء. كل شركه في المصارعه لها بطولاتها الخاصه. تمام. بس اكبر بطولات في المصارعه معروفه بطوله العالم، بعدها بطوله الشركه او الاتحاد بتاعها، بعدين بطوله العالم للفرق، بطوله السيدات. ده اكبر بطولات. وفي لو كان في نظام الهارد كور ده اللعب العنيف. الهارد كور اللعب العنيف بيستخدموا فيه الادوات في الضرب والكلام من ده. ممكن في المصارعه المحترفين يكون في ادوات. بس ده نوع من الماتشات محبب في اماكن وفي اماكن لا. يعني في حتى في امريكا في ولايات بتقبل وفي ولايات ما بتقبلش. تمام. ده لها بطوله لوحدها، بطوله عالم لوحدها. بتبقى دي صعب. طبعا صعب. وليها برضو نوع معين. الاجر بتاع المصارع لا عادي، ممكن اي مصارع كل مصارع يوافق انه يلعب ممكن يأدي. بس في مصارعين ما بيلعبوش النوع ده من الماتشات. From the strong wrestling, Yeah, it's a very dangerous thing, you know. That happened in Mexico City. I had to get stitches. Yeah, it was pretty deep. But how did you feel after finishing the match like that? How did you feel? I had all the adrenaline. Really? So I remember the doctor. The doctor told me because the match was still going, and he saw my head. He's like, "Hey, you need stop the match. You need to come." Yes. And I said, no, I finished match. Like no problem. No problem. No problem. I didn't think it was that big of a deal. Yeah, really? So I finished the match. I win, of course. And then I go to the back, and they take a picture. This is the aim target. Anything else, no problem. Yeah. But look, he puts his finger this much in my head. Oh. And he's like, "You need stitches." Really? I'm like, "Oh my god, yeah." يا او ماي جاد. يعني سالته طبعا عن المصارعه العنيفه ولعب قبل كده، قال لي انا لعبت قبل كده، وحتى لف لحضراتكم وفرج حضراتكم شعره وراسه فيه اصابات من ورا. قلت له الموضوع عادي، قال لي لا هو الموضوع عادي جدا، مجرد ان هو ماتش وبيكسب وبيخلص وبكسب ببقى سعيد جدا، بروح للدكتور وممكن يكون عمق الجرح زي ما قال لحضراتكم قد ايه دي عميق كده لجوه، مفيش مشكله، بيعمل له ستيتش، بيخيط له الجرح وبيحط له زي بلاستر او حاجه، وهو سعيد
سعيد بيقولوا خلاص اناف الموضوع خلص، يعني هو سعيد، هو حقق الحلم بتاعه او الهدف بتاعه. الصعوبات اللي بيقولها دي كابتن وليد بيخلي ناس كتير ممكن يعني تخاف من الموضوع، بالرغم اللي احنا قلنا هي في الاخر دراما او فيك او لايك ذات، بس ممكن ان هو الناس تقلق من القصه دي. ده اختيارك، انت بتختاري تلعبي شكل الماتش ايه. هو بيلعب اي حاجه، هو بيقول لك سامي انا بلعب اي حاجه او باي اسلوب بقدر العب، تمام، ده اختيارك. واغلب المصارعين بيحبوا الماتشات دي لان العائد المادي بتاعها اعلى من الماتشات العاديه. العائد المادي تقريبا قد ايه؟ على حسب المصارع، حسب نجوميه المصارع ولا حسب طبعا في مصارعين بيوصلوا البدايات. خلينا في رينج البدايات يعني ونشوف الماكسيمم البدايات. $3000 في الماتش. ده البدايات $3000 للماتش لسه للمبتدئ. للماتش ده المبتدئ بس في اتحاد كويس. يعني قصدي في شركه كويسه. تمام. وبقى النجوم النجوم بيوصلوا لمليون واثنين وثلاثة مليون دولار طبعا في المباراة الواحدة. كان في السعودية، كان في مصارعين في السعودية خدوا أجور وصلت ل3 و5 مليون دولار لوحدهم. في عرض في ماتش واحد. في الماتش الواحد. في ماتش واحد. فين؟ في السعودية؟ في السعودية السعودية فيها دلوقتي أيوه السعودية عاملة تعاقد مع WWE وبتعمل عرض سنوي وبيروحوا بطولات هناك وبيعملوا العروض السنويه الكلام ده بتعمل تقريبا ماضيين عقد تقريبا حوالي $10 مليار. ايه ال 10 مليار اللي هو ايه؟ عقد بين WWE والسعوديه فعلا ب $10 مليار لمده 10 سنين، يعني تقريبا $1 مليار في السنه. وكل المصارعين وبيروحوا هناك بيروحوا وفي مصارعين سبيشال كانوا متقاعدين بيجيبوهم ويدفعوا لهم مبالغ ماديه كبيره جدا فعلا. كبيره جدا. ده هايل قوي ان يعني يكون في اهتمام بالنقطه دي. ما الموضوع ليه شعبيه جامده. هرجع تاني للنقطه دي مع حضرتك ومع مستر سامي. سوري now يعني sorry to see this viewers and come back again for you, okay? Yes. هسيب حضراتكم مشاهدينا الكرام نشوف الفاصل ده ونشوف لقطات من مستر سامي وادائه ومبارياته، ونرجع تاني مع حضراتكم نستكمل حوارنا مع ضيوفنا الكرام. Mr. Sammy, this is a drama? You have a script before you do like that? You see this? Yeah. Oh man, what a time. That is insane. Look how, you see that blood? Yes. Yeah, that's no fake blood. That's real. No, Mr. Walid told us you have a script before the match and you do like what in script ratings. It's really for you? It just, I mean, everybody does it different, you know? I mean, right there, what you just watched, that was not scripted. There's no script. There was no script right there. This from you. That's when you see me wrestle. All right, it doesn't matter what match I'm on a card. When I wrestle on your show, when I wrestle on any show, when you see me, it's real, and I'm as real as it gets. I like to believe a lot of people in wrestling are fake, right? A lot of people in real life are fake. Fake, yeah. But the thing that's real is me. Really? That's right. ايه رايك في كلامه؟ هو يعني بيقول ان هو اذا كانت هي فيك لناس كتير بس هو حاسس ان هي واقعيه اكتر بالنسبه له. هو عاوز يقول لك ان هو ما بيحتاجش سكريبت، السكريبت بيبقى بسيط قوي. يعني مطلوب ان انا اضرب ده خلاص، بدخل وبضربه. مش بيهتم بالسكريبت، مش بيهتم. يعني هو اللي هو عمله ده عاوز يقول لك انه احنا عملناه كده من غير سكريبت ولا اي حاجه، وبعدين الدم اللي انت شفتيه ده كان حقيقي. هو زي ما بنقول سيناريو، هل ممكن كاتب السيناريو لو هو ما نفذش بالظبط اللي بيقوله ده ممكن يحصل مشكله او حاجه بينه وبينه ولا لا؟ هي بيبقى بص لازم يبقى في سيطره شويه عشان الناس تستمتع. لو احنا فتحنا الموضوع قوي الناس مش هتستمتع والمبيعات مش هتبقى كويسه، ومش هنشوف الشكل الدرامي اللي انت شايفاه ده اللي هو خد وحيات واعرف اعمل الحركات بتاعه الهوا دي. تمام. لو فايت حقيقي مش هيكون كده، هيبقى عامل زي الالعاب القتاليه العنيفه الثانيه. ما هو مش كده خالص. صحيح. مستر سامي, sure you have a page in social media like Facebook, Instagram, like that. How many viewers, how many followers you have? So on Twitter, which you guys can follow me at Sammy Guevara. On everything. هاتوا يا جماعه ركزوا عليه. Yeah, I got like 126,000 on Twitter, 214,000 on Instagram, and 150,000 on YouTube. Go subscribe
شوف هو بيدعوك اهو، يعني انا بساله على وسائل التواصل ونسبه المشاهده والمتابعه ليه. طبعا قال الارقام اللي بيتابعوها طبعا نسبه كبيره جدا متابعين ليه، وهو كمان بيعمل دعايه لحضراتكم، بيقولوا اعملوا له لايك واعملوا فولو ليه في وسائل التواصل كلها علشان تتابعوه. اكيد طبعا ده بيكون له تاثير ايجابي على اي لاعب. كابتن وليد، كم مصارع موجودين في الفتره دي في مصر؟ انا معايا جيسوس ريكاردو، قاعد معايا بقاله فتره كبيره لانه ماسك الاكاديميه بتاعه التدريب عندي. تمام. بالنسبه بقى المصارعين بيجوا مصارع بيجوا لان هم مشغولين مرتبطين بشركات تانية، فعندهم ماتشات وعروض، وزي ما انت فاهمه المصارع بيلف، كلنا بنلف. يعني المصارع النهارده في بلد، بكره في بلد تانية، على حسب الاوردر اللي بيجي لك. فاحنا شغالين بنلف. بتحاول ان هم يكونوا من وقت للتاني موجودين معاكوا هنا. ايوه. اما ريكاردو قاعد بيدير الموضوع معايا هنا في مصر. تمام. Mr. Sami, I want to know if the viewers now asked you about the main elements of wrestling player. What do you say? Main elements, like to become a wrestler? Is that what you mean? Yes. I think a lot of it has to do with just belief. I was a kid who wanted to do this, and I believed I could do it. And people told me I couldn't do it. People said I was too small, I was too little, I was too this or that. But I believed in my heart that I could do it. And as long as you believe in yourself and you work hard, anything can happen. To any kids out there that are watching, I'm no different than you. I was once a kid just like you that wanted to wrestle, and I said I could do it. So if I can do it, you can do it. Yeah. How to believe with yourself? It's difficult? It is difficult because there's family members, there's friends, there's people, you know, who don't see your vision. You see a vision for yourself, a dream, something you want to do. Yes. That's what you see. But the problem is they're your eyes, so you see it. Other people don't see it, right? But you got to just stay the course. It doesn't matter what other people say. It doesn't matter what other people do. You just got to be true to yourself and just listen to what's in here and just work towards that and trying to turn that into reality. Yes. يعني أنا سألته إيه هي العناصر الأساسية للمصارع علشان يكون مصارع جيد. قال حاجة غريبة جدا، قال لي أهم حاجة يكون صادق مع نفسه. الصدق مع النفس هي دي أهم عنصر من العناصر اللي قالها. قلت له طيب إزاي يكون الإنسان صادق مع نفسه؟ قال هو برضو تحدي كبير وسط الناس دي كلها، لكن هو لازم يسمع كويس جدا ولازم يشوف كويس اللي حواليه، وبعد كده يحاول ان هو يركز في الهدف اللي قدامه. نفس السؤال هسأله لحضرتك برضو، يعني ايه اهم العناصر اللي لازم تكون متوفرة للشخص اللي بيحب ان هو يمارس مصارعة المحترفين؟ هي مفيش مشكلة خالص في اي حد انه يمارسها، والموضوع بسيط خالص، بس بياخد وقت. اي حد بياخد وقت عشان يتعلم اي حاجة في الدنيا. بس هنا السؤال مش ايه يمارسها، لان اي حد ممكن يمارسها. المشكله ان انت تظهر فيها او تبقى موجود، لان انت عندك منافسه كبيره خالص. انت عندك مصارعين كتير جدا في العالم كله، في اللي احنا نعرفه وفي اللي احنا ما نعرفوش. ففي انت موجود جوه فئه كبيره مش صغيره. تمام. فانت عشان تبقى مصارع عاوز تظهر وسط المصارعين دول. هو ده اللي كان بيتكلم فيه سامي واللي انا بتكلم فيه. لا، الموضوع عاوز ان انت تستغل الفرصه كويس، تبقى مركز كويس، تبقى عارف انت بتعمل ايه كويس، تبقى دارس الامور كويس عشان توصل. تستغل الفرصه كويس قوي، لان الفرصه انك ازاي تقنع الناس بيك. انت تقدر تلعب مصارعه. عشان كده بيقول لازم اكون صادق، لان الصدق هو اللي بيخلي فيه يعني انت لازم تبقى عارف حدود امكانياتك. صحيح. ايه وازاي تستغلها، وعشان تعرف ازاي تطورها وتوصل للي انت عاوزه. اما بالنسبه للممارسه، اي حد يمارس المصارعه، اي حد ممكن يتعلم. بس مين اللي يوصل ويبقى نجم فيها؟ صحيح. هو ده الموضوع او العقده اللي في القصه كلها. صحيح. Mr. Sami, wrestling player must follow a system for the food or food system, healthy food, diet food. Describe this for all the viewers and for all the people. So everybody's different. For instance, like our body types are all different. But I think in wrestling you have to have a good body. You got to be in shape because we're athletes, all right? We're entertainers, but we're also physical athletes. So you got to have a good presence, because this is what I always say. If you look in the mirror, would you watch you on TV?
Yeah. If you saw yourself naked, Yeah. would you want to see yourself on TV? Yeah. And if the answer is no, then maybe you need to get working. Maybe you need to get that six-pack. You need to get those muscles. So then people would want to pay to see you. And maybe some people are delusional. Maybe some people think I'd pay to see me. No, maybe you need a reality check. Really take a look at yourself. Look at yourself without the ego. Strip away the ego. Just look at yourself and think, should I be on TV looking like this? I think you truly know the answer at the end of the day. يعني انا سالته على هو لسه هيقول لنا نظام غذائي ما قالوش، بس انا سالته بوجه عام هل ليه نظام بيتبعه، فهو بينصح برضه الناس ان هو يعني انظر الى المرآة كده وشوف عضلاتك وشوف جسمك. ممكن حد بيحتاج وممكن حد تاني مش بيحتاج الموضوع الشيبنج اللي قال عليه او اللي هو يعني شكل الجسم. هو على فكرة كلامه كله تحس ان هو واقعي جدا، يعني تحس ان هو صادق مع نفسه وفي نوع من انواع الواقعية. وقال يعني في معنى كلامه ان في اختلافات بيننا كلنا وبين بعضنا، اللي احنا كلنا مش متشابهين. مستر وليد او كابتن وليد برضو خلينا نقول يعني النظام اللي ممكن نتبعه والشيبنج اللي ممكن احنا بنشوف بعض المصارعين بنشوف الشيب بتاعهم مليان قوي، وفي التانيين بيكونوا سلام او بيكون جسمهم رشيق، مختلفين. ده بناء على اي اساس؟ انت بتكلمين عن المصارعين صح؟ تمام. على طريقه اللعب. حسب الطريقه. يعني لو اللاعب باور زي اسامي احنا نعرفها زي جون سينا او باتيستا او الموضوع مش نظام غذائي بس، ده بيدخلوا في نظام للتدريب وبياخدوا منشطات، مش منشطات، هرمونات عشان تزود العضله. ده بالنسبه للناس الضخمه قوي، لان مش الطبيعي بتاعنا. بتكلم عن عضلات البطن كمان. ما انا هقول لك النوعيه، انت بتتكلمي عن النوعيه الضخمه الاول. بالنسبه للناس الضخمه قوي دي ده مش طبيعي، فده اكيد ليه نظام غذائي مليان كربوهيدرات ومليان بروتينات، وبياخد كمان بروتين تاني للبروتينات المعموله للمسلز. بس طبعا المسموح بيها لهذه الرياضه ولا في لا هو كمال اجسام كده. انت بتتكلمي على ناس كمال اجسام، جون سينا وباتيستا والناس كمال اجسام، فبياخدوا زي الرياضيين بياخدوا نوعيات من الهرمونات برضو. تمام. اما بالنسبه للهاي فلاير زي سامي او زيي او اي حد او يعني الجسم اللي انت شايفاه ده نوت بادي بيلدينج. احنا بنستخدم البروتين. البروتين مع الاكل نظام غذائي صحي. ما يبقاش فيه كربوهيدرات كتير، ما يبقاش فيه دهون كتير، ما يبقاش فيه يعني احنا السكر برضو خفيف. فده عشان ايه؟ عضلات البطن تبان، عشان العضلات بتاعتنا تبان، وفي نفس الوقت مش ضخامه كبيره قوي، لا جسم صحي. عضلات كويسه، فده الافضل، وده الافضل صحيا الافضل. تمام. يعني هو ده بالنسبه له نفس القصه، نفس حسب النوعيه انت لو انا بكلمك على المصارعين، فعلى حسب نوعيه المصارعين. في مصارعين بياخدوا الطريق ده ومصارعين بياخدوا الطريق الثاني. وده الطريق الافضل للناس كلها انها تستخدم الطريق بتاعنا، يعني الطريق اللي زي جسم سامي وجسمي. احنا بنستخدم الاكل الصحي. الاكل الصحي اللي مليان خضار، بروتين، الكربوهيدرات قليله، الدهون. هل بيكون معاهم اساتذه متخصصين ولا هو حريص على ده؟ اكيد وبنعمل تحاليل كمان. لان كل واحد مختلف عن التاني، زي ما سامي قال لك احنا كلنا مختلفين. في شخص بيزيد بالميه، في شخص بيزيد بالبروتين. فاحنا مختلفين عن بعض. اكيد. وفي دكتور تغذيه فانت لازم لو انت عاوزه تظبطي جسمك او اي حد عاوز يظبط جسمه لازم حد متخصص قوي، لان مش نفس النظام اللي انا بستخدمه هو اللي سامي بيستخدمه، هو اي حد بيستخدمه. صحيح. كلنا مختلفين عن بعض. صحيح. I talk about you, we are different for eating. Different bodies, so different food. You gotta eat correct. You know, that's how you gain the muscle, the protein, all the correct foods. كلنا مختلفين، فلازم حد متخصص وتحليلات بتتعمل عشان ناخد نظام غذائي. صحيح. Mr. Sami, coronavirus is a danger in all over the world. How do you see this virus, and what do you hope in the next time? I mean, I hope it all just goes down. You know, the coronavirus, it's affected everybody all over the world for the past year and a half. My heart goes out to everybody who's been affected. And, you know, we just got to all stay together, be smart, be safe, and we'll overcome anything. Especially in wrestling, which effect of coronavirus? I'm sorry, what?
for coronavirus, especially in wrestling player? What is the effect of this sport? So we had to change how we do precautions, like at AEW where I work. We had to do corona tests every single week we go there. Everyone has to get tested, got to make sure we're safe. And then if we test positive, you know, we're gone for however long until we're back. And you just got to be safe, you know, you just got to be smart about it all. AEW's done a very great job with it, making sure everybody's being safe and stuff like that. And social distancing, everyone wears the masks. It's just being smart, you know, you just got to be smart. Yes, but in USA now, Corona I think is little because before, yeah? Is what? Now, Corona in USA, I think is now, yeah, it's controlled. Yeah. Vaccine now you can take. It's easy for everybody to take the vaccine, and the people now it's good before then. Exactly. You know, and the more people that take the vaccine, I think we're getting towards the end of it. You know, we just got to all hang in there. Everyone got to stick together and be smart, and we'll overcome it all. Yes, كورونا فيروس كابتن وليد والتأثيرات الخطيرة ليها وتأثيرها على العالم وأيضا على المصارعة بالتحديد. تقريبا الشركات الكبيرة بس هي اللي شغالة دلوقتي. لأنها عندها برنامج تلفزيوني أسبوعي. فطبعا ده أثر علينا كلنا. كان الأول في مصارعين كتير عندهم شركات صغيرة. كان ممكن تعملي مثلا في الاسبوع 3 ماتشات. احنا دلوقتي اقصى حاجه لو انت ماضيه ممكن ماتشين في الشهر. فكان الاول ممكن تعملي 3 4 ماتشات في الاسبوع. طبعا ده مأثر علينا في الدخل بتاعنا. طبعا ده حاجه من الحاجات. الحاجه الثانيه انت مطلوب منك طول الوقت ان انت بتعملي تيست، سواء انت بتركبي الطياره وانت راجعه، سواء انت رايحه هناك تلعبي الماتش وانت خارجه من الماتش، لازم ده على طول الوقت. فده طبعا ده بياخد من الوقت بتاعك. ولو مشكله في مشكله وفي شبهه لو كان في شبهه ان عندك كورونا ولا اي حاجه طبعا بتوقف زي كل الانشطه. وقفاتك كام شهر كده، ممكن 3 شهور ولا 4 شهور. ما 3 شهور؟ طبعا. ليه 3 شهور؟ احنا بنحتاج. فاحنا الموضوع خطر. فطبعا انا ما ينفعش انا عندي شركه وانت عندك كورونا، لازم ابقى متاكد جدا ان انت خلاص ما فيش كورونا خالص، وانا مش هاذي بقيه العرض بتاعي والشغل بتاعي، فكده هوقف. وانا عندي برنامج التزامات، برنامج تلفزيوني وعندي التزامات، فانا عندي مشكله كبيره. فعلى طول بيقف اقل حاجه 3 شهور. يا كتير. طبعا. يعني هو تمنى ان الموضوع ينتهي، وانه يعني خلاص ما يكونش فيه كورونا، وانه يعني الموضوع ده يبقى خلاص يعني اكثر امنا، الناس كلها تكون اكثر امنا، والدنيا كلها تكون اكثر امنا وامانا في الفتره القادمه. Mr. Sami, what's about female professional wrestling in USA? Female professional wrestling? Oh man, there's a lot of good female wrestlers out there. There's a lot on the AEW roster that are very good. Thunder Rosa, super good. She's from Texas as well. I think it's very good, and it's gotten more popular over the years. And it's just, it's all about. Which is more popular, for male or for female? So over the years, it's always been the men. That's been the, that's been the. But I think it's starting to change. I think it's starting to become more equal. Equal. Which is good. You know, that's what we want. We want a fair playing field for everybody. There's a lot of great female wrestlers. A lot of female wrestlers that are better than the men. You know, it's like anything. It just took a little bit, but now we're finally starting to get there. So I mean, female wrestling, they main evented WrestleMania a couple years ago. So and on our own show, AEW Dynamite, 2 female wrestlers for the first time ever, Britt Baker and Thunder Rosa. Main evented Dynamite, which is a huge deal. You know, 2 female wrestlers main eventing this 2-hour program is a big deal, and they killed it. They had an awesome match. Yes. هو كلمنا عن مصارعه المحترفين النسائيه، خلينا نتكلم عليها اكتر مع حضرتك برضو كابتن وليد، وقال اسماء كمان من المصارعات المتألقات يعني في امريكا. تمام. اتكلم عنها عامه يعني. هو عاوز طبعا البنات جزء لا يتجزأ من مصارعه المحترفين، بس هو النقطه الرجاله اعلى شويه بسبب العنف الشديد عند الرجاله، وبعدين الاداء بتاع الرجاله حتى في الحركات البهلوانيه اعلى شويه. خطر يعني، مهما كان ده راجل قلبه جامد شويه. فالاداء بتاع الماتش
بيبقى اقوى. هو بيكلمك بقى سامي عن عرض كان حصل للاي اي دبليو، بيقول لك كان في ماتش خرافي حصل من بين 2 مصارعين بنات، كان الاضواء كلها عليها. قال اسمائهم كمان مين من النجوم؟ What's the name of the female wrestler for the demon? For what? For the show AEW show. Oh, so the ones that main evented it were Britt Baker and Thunder Rosa. Thunder Rosa. Britt Baker and Thunder Rosa. Yeah. If you haven't seen it, go check it out. Amazing match. عاوز اقول لك ان هم عملوا ماتش تاريخي، عملوا ماتش قوي جدا. المصارعتين اللي قال اسمائهم يعني. وفي ناس بقى في اليابان، وفي ناس وفي بنات بيلعبوا مع الرجاله على فكره، بيعملوا عروض مع الرجاله وبيلعبوا زي الرجاله بالظبط. وكان في مصارعات بيلعبوا بقوه زي باتيستا وجون سينا، زي تشاينا باور، ده قديمه قوي. وفي بيلعب هاي فلاير. هم البنات موجودين في الساحه قوي، موجودين في الساحه قوي دلوقتي، والجزء لا يتجزأ من اي عرض تلفزيوني. وليهم طبعا بطوله سيدات، وليهم بطوله العالم طبعا، وليهم كمان بطوله الفرق. بنفس زي الرجاله دلوقتي، ما يختلفوش عنه. بس في الاداء طبعا دايما الرجاله اعلى في المصارعه عن البنات شويه، بسبب الطبيعه الجسديه طبعا. بس احنا كابتن وليد شفنا يعني ده، او بنشوف ده خارجيا يعني اوروبيا او امريكيا، هل ده ممكن نشوفه طبيعي في مصر؟ مصارعات محترفين. انا عندي في الاكاديميه في بنات بيتدربوا دلوقتي فعلا. طب بتجذبهم ازاي ان هم يجوا، ان هم انا مش بجذب، هم مجذوبين. هم بيحبوا المصارعه. هو انا بس كل اللي انا عملته فتحت الباب لان الناس اللي عاوز يتعلم مصارعه ويحب المصارعه تعالى اتعلم مصارعه، ولقيت اقبال جامد جدا. مصر كلها عاوزه تلعب مصارعه. لا بتكلم على الفيميل، على السيدات دلوقتي. البنات بطريقه فظيعه فعلا، او من اماكن بعيده. ده في من اسوان وبيكلموني وبيكلموا الناس عندي في الاستقبال وعاوزين يجوا، بس بقى الاختلاف الظروف بقى بتاعتهم اللي لسه بتدرس كده. ففي عدد رهيب قوي، في عدد رهيب من البنات جدا عاوزين الموضوع ده قوي، بيتابعوا المصارعه. هايل ان يكون في اقبال في مصر يعني سواء من البنات او البنين على هذه الرياضه، وده كمان دورنا مع حضراتكم. ده يمكن اللي يخليني اسال مستر سامي. After few hours you have a big conference about wrestling in Egypt. That's right. Yes, tell me what about this conference? I mean, we're just gonna talk about PWO and my plans for being there. I've been champion all over the world in the United States. كمان الجهات الحكوميه اللي هناك مرحبه بالموضوع ده قوي عندهم. احنا شغالين النهارده، المفروض في المؤتمر احنا بنجيب كل الشركات اللي بتدعم عشان تدعمنا في الموضوع ده، زائد ان احنا جايبين نخبه من الاعلاميين عشان يغطوا المؤتمر. هنتكلم عن كل تفاصيل المؤتمر، هنقول الموعد، هنقول احنا هنعمل ايه بالظبط، البطولات، تقريبا بعض الاشخاص اللي جايين المشهورين اللي جايين في العرض ده. طب ده هيكون امتى المفروض العرض ده؟ العرض ده المفروض اكتر من عرض بقى بايام معينه اكيد في الاجازه. تقريبا يومين. هيبقى يومين. المفروض في شهر 10. في شهر 10 اكتوبر تقريبا 7 10. مستر سامي هيكون موجود. اكيد سامي هيكون موجود. in October show you will come back again in Egypt to participate in this show. I said earlier I'm definitely going to be back. And who knows, maybe I'll bring some gold back with me, maybe I'll be taking some gold back with me to the US. We'll see what happens, man. We'll see what happens. ان هو ممكن ان شاء الله هيكون متواجد معانا في شهر اكتوبر القادم، يعني يكون من اوائل الناس اللي موجودين للمشاركه في هذا العرض. الكل يعني المصريين دلوقتي بيسعوا لوجود هذه يعني الرياضه، انا مسميها برضو رياضه مع اختلاف بقى مع كابتن وليد، يعني ان هي يعني زي دراما او مهنه بيأدوها يعني لجذب عدد كبير من الفيورز او من المشاهدين ليهم، وبياخدوا او بيتقاضوا فلوس على السكريبت اللي بيلتزموا بيه. لكن في الاخر طبعا ده شيء كويس وشيء لمتابعه كبيره جدا. يعني انا بستغرب ان حتى الناس لما بتعرف كابتن وليد ان ده يعني تمثيل او ان دي دراما او دي مش حقيقه، لكن نسبه المشاهده بتكون عاليه جدا. انا هقول لحضرتك على حاجه بسيطه قوي. انا لو ممثل مثلا، اولا هو مش تمثيل قوي زي ما متخيله، لا مش تمثيل قوي، بس انا حتى لو كنت ممثل كامل. هو جه يوم الاثنين وماشي على طول بكره، يبقى 7 ايام. بكره ماشي على طول.
you can back Texas really تكساس هيرجع تاني تكساس بكره وهو جاي حوالي 6 أو 7 ايام من للمؤتمر اللي هو هيعقد بعد ساعات. Mr. Sami, yesterday most of the people in all over the world follow the big global events in Egypt, which the transferring the mummies, royal mummies from the Egyptian Museum to the National Museum of Egyptian civilization in Fustat. How did you see this view? We watched it last night. Yeah, we watched it on TV. It was really cool. It was like a big celebration, basically. Yeah. The way they did it, it felt like it was like the Grammys or something. It was like such a big event, you know, and it was cool just to see, you know. It was a big deal. Yeah. شفنا امبارح كلنا نقل الموميات الملكيه وهذه الاحتفاليه الكبيره. عايز اعرف الانطباع عند حضراتكم كابتن وليد وعند كل الضيوف الاجانب سواء مستر ريكاردو ومستر سامي او غيرهم عن هذه الاحتفاليه الكبيره. انا لما اتفرجت على امبارح على العرض اللي حصل، انا كنت فاكر اللي ادى الموضوع ده كله كان مخرجين من بره مصر خالص بجد. انا عرفت انا عرفت فعلا من اصدقاء ليا في التلفزيون ان ده مخرجين التلفزيون المصري. بصراحه ابدعوا بجد. يعني انا كنت فخور جدا باللي حصل امبارح. اضاءه هم نفسهم كانوا ما كانش عارفين يعني يقفلوا عينيهم من الابهار. طبعا. amazing really. Oh yeah. amazing. الموضوع كان فعلا يبعث بالفخر، وكان افضل حاجه للدعايه بره اللي حصل ده بجد. اداء وعرض شو. بان انا شغال في الانترتينمنت، لا ده شو عالمي. شو عالمي بجد. شو عالمي واتأدى واكتر حاجه عجبتني ان اللي اداه مصريين. انا ما كنتش مصدق. انا افتكرت ان في خبره بجد. ما خدتوهمش احنا رحنا بس احنا اتفرجنا على الشاشه برضو، لانك انت انت هناك ما بتتابعيش كل حاجه، انت بتتابعي كل حاجه من الشاشه. انت بتتابعي كل حاجه من الشاشه، اصل انت في مكان واحد. هم واخدين من كذا مكان، فهم حاطين شاشات لينا، احنا كنا بنتفرج من الشاشات دي. وهو راح معاك ولا؟ ايوه كان هو وريكاردو راحوا بس ما قدروش ان هم يعني. لا احنا اتفرجنا من الشاشات. احنا كنا هناك بس هم حاطين شاشات في العروض عشان نتابع، لانك انت ما بتجيبيش كل الاماكن. يعني الاداء كان جميل قوي. واخدين شطات من المعابد حتشبسوت والمعبد دير البحر وي واخدين من الاهرامات وسقاره. فطبعا الحاجات دي انت ما بتشوفيش كل حاجه، فحاطين شاشات عشان انت الحاجات اللي انت بتشوفيها في مكانك تشوفيها، وفي نفس الوقت موجود عندك الشاشه اللقطات اللي واخدينها. Yes. You read before about Egyptian civilization? You read. You have more information about Egyptian civilization or not? Or not care for that? Like, what do you mean, do I have the information? Yeah, any pharaonics, all the royal mummies, like that. Yeah, he was telling me about it. Yeah. هو انت اللي بتقول له. خدت رحله للمتحف المصري وكنت بكلمه. وكنت في نفس الوقت لما كان بيطلعوا الملوك. راح قبل كده المتحف المصري في الفتره دي؟ اكيد. ده كان مبسوط قوي. وهم بيطلعوا الملوك، يعني على قد ما عرفت من المعلومات كنت عارف يعني. تقدر انت كنت بساعده. كان بيسالني مين احمس مثلا، منحتب الرابع، اخناتون مين. بدات تقول له تحتمس الثالث. فكنت بحكي له عنه. You visit any town in Egypt or only Cairo in this time? Where did we go? Cairo only. Okay, there we go. There's the answer. هو لان طبعا كايرو احنا محتاجين بس احنا محتاجين في مصر اقل حاجه شهر عشان نزور كل حاجه في القاهره لوحدها. You did go هرجاده، شرم الشيخ، مرسى مطروح، سيناء. You don't go any place. ما فيش وقت. I'll be honest, I have no idea. Next time. كايرو. Okay. Only Cairo. There we go. Only Cairo. Next time you must go. We have too much place nice in Egypt. في الست الايام. I was just a big fan of the pyramids. That's all really I wanted to see. Yeah, I saw the pyramids. راح الهرم وايه تاني؟ احنا في الست ايام دول. وطبعا احنا ما زرناش حاجه في مصر يعني. احنا زرنا الاهرامات، زرنا سقاره، زرنا المتحف، زرنا القلعه، الحسين، كده يعني. What's about the Egyptian food? You like it? ضحك ايه الاكل اللي عجبه؟ It's different. It's not bad. It's just not for me. Different for your eating. Yeah.
ايه اللي عجبه يا كابتن وليد؟ هو بيحب الاكل البرازيلي بصراحه. الاكل البرازيلي. وبعدين Brazilian food. I love Brazilian food. I love Brazilian women. Hit me up. Oh my you know what I'm saying? صديقته برازيليه. نعم. وبعدين الحاجه الثانيه هو اكله ضعيف قوي. يعني سامي اكله ضعيف قوي، ما بياكلش كتير. فهو ايه اللي حبه في مصر؟ مصر نفسها. مصر نفسها. مصر الناس على فكره سامي كان واحنا في القلعه مثلا كان اي حد واقف بيتصور يطلع جري معاه يتصور. اي يشد الناس يتصور معاهم هو بنفسه. لو لقى عيله بيتصوروا لا بيحب كده. لما بيسالوا ليه يا سامي بيقول لي ايه، لما هم يرفعوا الصوره عندي على الفيس عندهم يمكن حد يعرفني فيقول لهم ده سامي جيفارا. سامي جيفارا مش I think about picture from the guys. The kids. Mr. Sami Jivara, thank you very much for this interview. Oh, no problem at all. I'm so happy again. And I hope you come back again and I make another interview with you. There we go. We'll do it again. إن شاء الله. Thank you. كابتن وليد محمد بشكرك شكرا جزيلا. مصارعنا المصري الجميل بشكرك جدا ودايما متألق ودايما كل نجوم المصارعه المحترفين يكونوا موجودين وحضرتك تكون معانا ودايما احنا نحاول نقدم رساله خاصه بهذه الرياضه. اشكرك شكرا جزيلا. دي كانت حلقتنا النهارده مشاهدينا الكرام، يا رب حضراتكم تكونوا تابعتوها واتبسطوا معانا، وده كان نموذج عالمي زي ما بنحاول ان احنا نغطي كل النماذج سواء كانت محليه عربيه افريقيه عالميه تكون معانا في برنامجنا رياضه اونلاين بناء على طلبات حضراتكم. كل يوم تابعونا، اكيد هيكون في حلقات جديده وافكار جديده. كل الشكر لفريق عمل هذه الحلقه، زميلتي العزيزه مروه عبد العزيز من اسره الاعداد، والزميل طبعا السباعي رئيس التحرير شيماء سيد، شيماء اسامه، والمنسق رضا عزب، ولكم ارق تحياتي.